أنا الماء، بحالي بحال الهوى، أنا معاك حداك وفيك، فعروقك كنجري وروحك كنروي، كل قطرة مني تسقي جنان وتنقي ذات الإنسان. أنا رحمة، ولكن اليوم ماشي بحال البارح، الجو تبدل، عيوني جفوا ودياني نشفوا، وإلا بقيت على هذا الحال ما غتبقى مني حتى قطرة. محتاج اللي يسمعني ويحس بيا، محتاج اللي يحافظ عليا. ما بقى ليا جهد بوحدي، ما بيدي والو، ولكن بمجهود ديال كل واحد فيكم نرجع كيف ما كنت. بالخير نوصلكم وبالمنفعة نجيكم. إلا تهليتوا فيا واقتصدتوا عليا اليوم غتلقاوني غدا.